لو انا معايا كلمه عربي وعايز اشوفها في القاموس ازاي بقى؟ ازاي تشوفيها في القاموس العربي؟ هتجيبي اصلها اللي هو مصدرها الثلاثي. القاموس العربي اردو بيتبحث فيه لما القاموس اللي معايا ماشي. ما هو اي قاموس عربي اردو ايا كان اي لغه. هو بتاعي اردو عربي ولا عربي اردو؟ مش عرفني، هو انت بتساليني انا؟ بص البيت كده نجيبه لونه احمر؟ لونه بيتي احمر ولا لونه النبيتي النبيتي اللي هو يبقى عربي اردو ومكتوب عليه القاموس الجديد. ايوه القاموس الجديد عربي اردو. العربي لو اي كلمه عايز تبحث عليها بالعربي مثلا لازم تكون ثلاثيه. هو ده في طب ما انا مش بلاقيها انا بقى. انا معايا 4 قاموس. ايوه انا طلعت منه كلمات امبارح بس كبير قوي. لا هو طب لو شفتي اردو قد كده اردو اردو كده لما افهم عربي قبل احنا شغالين باردو اردو. كمل. احنا وصلنا لحد فين؟ والله انا ركزوا بقى يلا. هي مش كمان بفكر ايه؟ فين؟ ثواني. هل الجملة دي صحيحة؟ مي لو سمحت ركزي. هل الجملة دي صحيحة؟ يلا. وايدة صحيحة؟ هي غرفتي واسعة. ممكن تستخدمها دي أو هي مش المفروض تبقى ميري؟ أيوان ميرا بقى. ماشي هتبقى ليه؟ ليه استخدمت؟ رضا تكون ليه استخدمت ميرا؟ احنا قلنا بنستخدم ابنا في شرطين. ان يكون الحاجه تابعه للمملوك. ايوه دي اول حاجه. لا لما يكون الشيء المملوك ملكي للفاعل. هل في فاعل اصلا؟ لا. هل الجمله دي فعليه؟ يبقى اذا هتستخدمي ايه؟ تمام. ركزي. عملت هوم ورك؟ اسكا ارام باطي يعني ايه؟ انا اجد راحته. انت عايز تقول ايه بالعربي؟ اجد فيها الراحه. انا اجد فيها الراحه. هو احنا لما نيجي نصرف فعلين الفعل الاول هو اللي بيتصرف ولا الثاني؟ الثاني طبعا الاخير. الثاني. مين؟ اسكا ارام باطي. عليكم السلام. اتفضلي. اتفضلي. ركزي معايا بقى. خلاص معنى كلامنا صح. ايوه الجمله دي صحيحه. هي عايزه تقول بالعربي انا اجد فيه او فيها الراحه. ايه اجد في ايه بقى؟ ايا كان هي الجمله كده انا اجد فيه الراحه. ماني هي جماد ينفع نقول عليها الحاجات دي؟ نعم. هي جماد الحجره جماد. احنا قلنا انا بتكلم مي. انت قلت انا بقى انا كتبت الجمله عشان نعدلها وكله يفهم الجمله دي جت ازاي. مي بالعربي اجد فيه الراحه. بص ايه؟ لا فيه جر ومجرور اصلها فوق ومي صح؟ لما مي تخش على فوق بتعمل ايه؟ تبقى بص هتبقى مي بص مي انا فيه ارام باطي هو. يبقى اذا انا اجد فيه الراحه. او ممكن تحطي الراحه هنا براحتك.
ادام دي ما بتاثرش على الجمله. فهمت كده معايا؟ فاهمين؟ تمام. احنا كنا واخدين جمل وافعال في زمن الحال الماضي علشان ازاي تعرف تبني جمله، وخدناها طبعا المره اللي فاتت. فانا كنت بديهم افعال وعملوها في جمله، فطبعا لازم امسك كل جمله كلهم عشان كل واحد يستفيد من الجمله. لو الجمله دي فيها خطا بنحطها ونشوف هل الناس تقدر تصلح الخطا ولا لا. زي مثلا قلنا ابنى كاميرا كشعله هي او وسيعه هي، غرفتي واسعه. بما ان ابنى هنا بتيجي في حالتين: اذا كان الشيء المملوك ملك للفاعل، اذا كان الشيء المملوك ده هو ملك للفاعل، ولو كانت الجمله فعليه اصلا. هل دي الجمله دي فعليه؟ لا، جمله اسمها، فهنستخدم مير. تمام كده؟ فهمت الجمله اللي فوق؟ فهمت الجمله اللي فوق؟ طب فهمت الجمله اللي تحت؟ الجمله دي انا عايز اقول بالعربي اجد فيه الراحه. في مين، صح؟ وهو او هي يعني فوق. لو حطيناهم جنب بعض تبقى فوق مين؟ هينفع؟ لا. النهارده ان شاء الله هناخد تاثير الحروف العامله على كل حاجه. تمام كده؟ فلما مين بتخش على فوق بتحولها الى اس. يبقى اذا ما قلناش اسكا، تبقى اس مين. تمام كده؟ فهمتي؟ تمام؟ معي؟ في مشكله؟ تمام. داود اتشاب. هو لسه يعني ايه؟ بس ثواني كده. ثواني ما تنبه. طب هاتي. ثواني ما اقولها خلاص. هو فيها جي صح؟ اه يبقى اول ما ايه؟ انا هاتي. طيب اول جمله صح؟ ثواني. ركزوا معايا عشان دي بتراجع. ماشي؟ مي با مي آتي. هي عايزة تقول بالعربي أنا آتي إلى الحديقة. المفروض كده أنا جاي إلى الحديقة، صح؟ هل الجملة دي صحيحة؟ المفروض انا اذهب. مفيش مين. تمام. يبقى إذا مفيش إيه؟ مين؟ عشان إحنا قلنا إلى. دي مش ايه اصلا. اطلق يعني حتى لو ايه ده الاول. ما هو إحنا قلنا أنا ولا وجانا ما بيجيش معاهم حرف الجر إلى. أنا وجانا يعني أنا عايز أقول مي. هو مين فيه ولا ايه؟ فيه. مي يعني في. اه. مي كوليدج جاتا. أنا أذهب إلى الكلية. هل ذكرنا إلى هنا؟ نفس الكلام، مش هنذكر إلى هنا. يبقى أنت ذكرت مين ليه؟ تمام كده؟ جهري يعني ساعة اليد. باجي صاد باجي. ماشي؟ ركزوا في الجملة دي، انا مش عارف هي قصدها ايه بس هنشوف منها دلوقتي. مي قالت ايوه انا عارفه ان هي غلط. جانا شالتي. انا عايز اقول ايه بالعربي؟ انا اريد ان اذهب الى. لا، اريد يعني تشهم. لا هي قصدها انا عايزه ماشيا. انا بقى ماشيا دي اسمها حال، واحنا طبعا ما خدتوش يعني زي ما خدتوش الحال، ما خدتيش تعملي الحال، صح؟ فبالتالي انت كده بتصعبي على نفسك. انت عايزه تحط فعلين بتصعبي على نفسك. انا امشي الى الكليه. ايوه، انا ماشيه مع اصحابي. اقربها عايز اقول مثلا انا امشي مع اصدقاء. قوليها انت. مي مي ماري دوست. لا قصدي ايوه ماري دوست صح؟ ابني. مين قال ابني؟ تمام. ابني دوست
اوكي ساعات شاطي صح كده؟ مش لازم انت كده دخلت نفسك في المتاهه اصلا، انت نفسك مش فاهمه الجمله. انت لما تيجي في الامتحان حاولي مش تطولي على نفسك الجمله، هو لا ممكن تطولي ادام انت عارفه قواعديا صح ومتاكده من نفسك طولي، انما ما تجيش مثلا جمله زي دي صغيره هتضيع في حيث ان انت عايزه بس تعملي ايه؟ تحطي فعلين وخلاص. لا انا مش عايزه احط حاجه. ماشي؟ انا مش عارفه اجيب جمل بالعربي الاول اصلا. طب ليه؟ مش عارفه. طب يا نام انت قلتي انا انام المفروض على سريري او على السرير صح؟ لا صح، يعني الجمله صح. ماشي كويس. برضو عندك حرف الجر انا اهرب من الكليه، حط لي مي. هل حرف الجر مي يعني من ولا سي؟ مش من، انا مش عارفه ده حاولي ماشي يبقى سي. يبقى اهم حاجه التركيز يا جماعه على الحاجات الصغيره دي، يعني بتغلط كتير قوي. حروف يعني تلاقي حرف بس اللي منقصك هتلاقي غير الدنيا كلها. وامتى نحط مي وامتى نحط سي؟ ايه؟ امتى مي وامتى سي؟ مي يعني في، سي يعني من او عن او ب. ماشي. طب حرف ممكن الباء. انا اهرب في الكليه. انا اهرب في الكليه مع حق. العربيه اصلا هتبقى ركيكه. فاهم قصدي؟ وبعدين في حد بيهرب في الكليه؟ بنهرب منها. تمام ماشي. اخطاء بسيطه بس كويس. طب قول لي بقى السنين الاخرانيين دول عشان مش عارفه. انت هنا اصلا ما حطيتيش فعل. لا انا مش قصدي. ده انا مش فاكراها بس نسيت اكتبها. أراك يعني راحة. قولي مثلا أنا ماشي زي ما هي قال لي أجيب الراحة مثلا في منزلي. ماشي كأني أظهر هرمي أو أبني هرمي. آية. في مشكلة يا جماعة في أي جملة تتكلموا انتوا لسه جايين فتتكلموا يعني. على الطريق راستا بار. هو ايه الجمله؟ يعني انت شفتي حادثه على الطريق. في الطريق. على الطريق حتى لو قلتي في الطريق بتحطي بار. يبقى ليه؟ لان لو حبيتي تشوفيها بالعربي في الطريق مش احنا هم هيفتكروها يعني في حاره البحر جوه الطريق كده. فهمتي؟ جارة بجي مش باتشي. جيم. كويس قوي. بهوت أتشار. بهوت أتشي. طب يلا بقى استعدوا بقى. دي المراجعة بتاعتكم. خش على المراجعة الأصلية بقى. دي المراجعة اللي احنا هنراجعها دلوقتي دي على المحاضرة اللي فاتت كلها. احنا خدنا المحاضرة اللي فاتت الحروف، خدنا الإضافة، خدنا ايه تاني؟ الحال المطلق. والحال المطلق كله هنتراجع عليه حالين دلوقتي، ماشي؟ فيا ريت تركزوا شوية. يلا اكتبي بس اكتبي واعمليها عندك. كله يكتب. اكتبي. اعملها؟ اعمليها ايه؟ شعر البنت. شعر يعني بال. ايه؟ شعر يعني بال. بار. كان بتتابع شعر دي
بار. بار هو مذكر ولا مؤنث؟ مؤنث. لا مذكر، معلش مذكر، معذرة مذكر. اعمل فيها بقى. انت اكتبيها دلوقتي وبعد كده تفهمي. اكتبي بس العربي وسيبي مكان تحته علشان تقدري تكتبي الأردن.